انت تعال لقدام، تعال هين. انت يا شارلي شابلن السماوة، انت من قبل قليل كان اخوك. لا، هاي اخوي، هاي اخوي. اقعد هسه، تبريت منه ها؟ يريد يبني. برحي كلمه. امرك سيدي. اخي المواطن، سيدي الرئيس في غنى عن هالاسئلة السخيفة اللي ما يستفيد منها الشعب غير ضياع للوقت. فلو سمحت راجع قسم الاستعلامات والمخابرات باكر، وهناك راح تلقى كل الاسئلة والاجوبه اللي من حق كل مواطن طلع عليها بكامل حريته. هذا اللي راح هسه شنو اسمه؟ هاي اسمه خضير من السماوة، الله يرحمه سيدي. سيدي هاي اسمه خضير من السماوة. سجل عندك الشهيد خضير من السماوة. أيها الأبطال، أيها الخيرين من أمتنا، لقد بان الحق وزهق خضير. ما راح ننكس روسنا لا لبوش ولا لمتران ولا لتاتشر. اسمح لي سيدي. تفضلي. اسمح لي، أنا هواية مقهورة من هاي تاتشر. أريد أعرف شو تسوي أنا المصخمة؟ شو تريد بينا أم الصخام؟ والله ما أدري. وليش عندك ويانا يا أم السحورة؟ والله ما أدري. خالة أنت شكو؟ خالة شكو، شنو الخبر؟ دحكي لي. أوي أوي. فدوى رحت لك ليش ما قلتي لي؟ وين وين؟ خالة شكو، شنو الخبر؟ دحكي لي. أوي أوي. فدوى رحت لك ليش ما قلتي لي؟ وين وين؟ وخالة ودني بنار. خالة شكو. والله سمعت اخبار. عيني شكو. ولك خالة متن بنار. خالة شكو. والله سمعت اخبار. عيني شكو. وخالة شكو، شنو الخبر؟ تحكي لي. أوي أوي. فدوى رحت لك ليش ما تفديني؟ وين وين؟ ويوم المبارك عيني وانسى العشيق. هلا. لا اشوفك عيوني ولا احتري. هلا. يوم المبارك عيني وانسى العشيق. هلا. لا اشوفك عيوني ولا احتري. هلا. ما يهمني خله يروح. خاله شكو. ولك ترتاح بين الروح. عيني شكو. ما يهمني خله يروح. خاله شكو. ارتاح من الروح. عيني شكو. ما يهمني خله يروح. خاله شكو. ترتاح من الروح. عيني شكو. ما يهمني خله يروح. خاله شكو. ارتاح من الروح. عيني شكو. خاله شكو. خاله شكو. ولكم لعنة الله عليكم، ذكرتوني بأيام شبابي. أيام ما كنت أسهر عند الكواولة. سيدي، سيدي روح فدوى ركبتك، تاتشر وبوش وميتران. هاي اللي اسمه ميتران، هاي اسمه يضحكني والله. ميتران. أمل السودان، مو هيك؟ أمل السودان، السودان، بلي، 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 السودان. لا عفوا سيدي. نعم. عفوا، وزير الدفاع يعطيك معلومات غلط سيدي. شلون هو لعد؟ إيه. هاي شنو؟ ميتران مال السودان؟ ولك سيدي الرئيس قال مال السودان، اسجلها مال السودان، يبيها مال عبادان، هسه حطها مال عبادان. ميك انت؟ هسه هو مال وين هو اساسا؟ عفوا سيدي. ها؟ ميتران مال فرنسا سيدي. صحيح سمر؟ يا بلي سيدي. صحيح؟ بلي سيدي. مال فرنسا يعني؟ فرنسا، بلي. فرنسا سيدي، انا يعطيك معلومات غلط. انت بعد ما قلت اياه عرفت انه فرنسي فعلا. فرنسي فعلا. هاي فرنسا يعني شلون هاي السودان ما بيهم متران. السودان مال حنبر عبدو، هاي الاسامي. متران. نسمي نفسه متران، يعني طوله متران، مو هيك؟ بلي بلي. واني شايفه شبر. خلي يجي متران وبوش، وبالاخص بوش يشوف مدى التلاحم بين الشعب العراقي وبين قيادته. ها؟ بلي. هذا الشعب العظيم، شعب الرافدين، هذا الشعب شعب النهرين الدجلة والفرات. ها؟ بلي. هذا الشعب العظيم. وإذا قلت الشعب العراقي العظيم أقصد به الشعب المؤيدين للحزب فقط والحزبيين منهم، هؤلاء هم الشرفاء الخيرين. ولكن الشعوب الأخرى العراقيين اللي ضد الحزب ويقولون معارضة وكلاوات، هؤلاء هم أعداء العراق، هؤلاء أعداء العراق. الشعب العراقي شعب عظيم، ولكن غير ذلك الحزبيين فهم، اكتبها عندك. ها؟ خلي يجي بوش يشوف مدى التلاحم بين الشعب العراقي وبين قيادته.